بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، واكفنا بفضلك عمن سواك. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد أن اشتد أذى المشركين على سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، أراد الله جل وعلا أن يأخذه في رحلة يزيده فيها ثباتا وعزيمة، ويفتح أمامه آفاقا واسعة للدعوة الإسلامية. وأراد أن يبين له في هذه الرحلة مقامه الرفيع عند أهل الأرض وعند أهل السماء، وأن يشعره بأنه امتداد لرسالة حضارية مغرقة في التاريخ، ابتداؤها في زمان آدم عليه السلام، وهو فيها واسطة العقد، وهو فيها الخاتم الذي به أتم الله سبحانه هذه الرسالة، وبشريعته أكمل سائر الشرائع السابقة. فكانت رحلة الإسراء والمعراج تلك الرحلة الترفيهية لشخص النبي عليه الصلاة والسلام، وتلك الرحلة الدعوية التي يراد بها فتح آفاق واسعة للدعوة. ولعلنا عندما نطلع على تفاصيل هذه الرحلة نستطيع أن نستشف هذه العبر وغيرها. كانت رحلة الإسراء ورحلة المعراج في ليلة واحدة في القول الصحيح، وكانت هذه الرحلة قبل الهجرة في القول الصحيح، وقد اختلفت الأقوال في تحديد سنتها، والمشهور أنها كانت قبل الهجرة إلى المدينة المنورة بعام تقريبا. واختلف في تحديد الشهر الذي حدثت فيه والليلة التي حدثت فيها، والمشهور عند عامة المسلمين من أنها كانت في ليلة 27 من شهر رجب. ليس هو القول الثابت المؤكد، إنما وردت أقوال كثيرة، منها ما ينسب الرحلة إلى شهر رجب، منها ما ينسبها إلى شهر شعبان، منها ما ينسبها إلى رمضان، دون تحديد يوم معين. لذلك لا يوجد خبر صحيح في تحديد ليلتها وشهرها، كما لم يتفق العلماء على تحديد هذا الموعد، إنما اشتهر عند الناس ليلة 27 من شهر رجب، واستمر ذلك. ولعل ما دعم هذه النظرة للمسلمين ما حدث في هذا التاريخ من أحداث جليلة، أهمها أنه في هذا التاريخ في يوم 27 من شهر رجب دخل صلاح الدين الأيوبي رحمه الله وغفر له بيت المقدس، وخلصه من سيطرة الصليبيين الفرنجة، وأعاد إليه سيطرة المسلمين. ولعل حدوث هذا الحدث المهم في هذا التاريخ كان سببا في تدعيم هذه الفرضية وتبنيها من قبل جمهور المسلمين. كانت رحلة الإسراء ورحلة المعراج ليلا، ولهذا سمي الإسراء إسراء. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. أسرى بعبده هذا فعل متعد. الفعل الأصلي اللازم سرى يسري
أي مشى في الليل. أسرى بفلان أو أسرى فلانا أي مشى به أو أمشاه ليلا. أن أسري بعبادي ليلا إنكم متبعون. أسرى به أي مشى به في الليل. والسرى هو المشي في الليل. سرى يسري، هذا غير سار يسير. سار يسير هذا فعل يكون في الليل وفي النهار. سرى يسري هذا المشي في الليل خصوصا. وتحكي الرواية الصحيحة عن ابتداء رحلة الإسراء في هذه الليلة الخاصة المميزة، فيحدث فيها اختلاف. فالروايات الصحيحة وردت وفيها 3 احتمالات لمنطلق الإسراء. ففي رواية صحيحة تروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان في بيته عندما جاءه جبريل ليأخذه في هذه الرحلة. وفي رواية أخرى صحيحة تحكي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان في بيت ابنة عمه أم هانئ بنت أبي طالب رضي الله عنها. وفي رواية ثالثة صحيحة تروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان في المسجد الحرام عند الحجر بين النائم واليقظان. هذه الروايات الثلاث كلها صحيحة، ويمكن الجمع بينها بأن نقول إن النبي عليه الصلاة والسلام كان في بيت بنت عمه أم هانئ، وبما أنه كان يسكن فيه ينام فيه فقد ذكر على أنه بيته، وقد خرج من بيت بنت عمه الذي هو بيته مجازا فمر بالمسجد الحرام، ثم من هناك انطلق في رحلة الإسراء. من هنا جاءت الرواية الثالثة التي تشير إلى أن الانطلاق كان من المسجد الحرام. جاءه جبريل عليه السلام، ومع جبريل البراق كما في الأحاديث الصحيحة. وعندما نتكلم عن قصة الإسراء لا بد من أن نكون دقيقين في تمييز الأحاديث الصحيحة من غيرها، وذلك لكثرة ما روي في قصة الإسراء من أحاديث ضعيفة وأحاديث موضوعة مختلقة دخلت من الإسرائيليات ودخلت من التهويلات التي دس فيها بعض الرواة حكايات لا أساس لها في قصة الإسراء. إذن جاء البراق، والبراق لعله اشتق له اسم من الجذر برقة الذي فيه معنى السرعة، ومنه أخذ البرق الذي هو ضوء سريع. هو دابة متميزة في خلقتها، متميزة في مواصفاتها، دابة فوق الحمار ودون البغل. يطير البراق بسرعة كبيرة جدا، فكل خطوة يصل بها إلى الأفق يضع حافره عند منتهى بصره. ركب النبي عليه الصلاة والسلام البراق، وركب معه جبريل عليه السلام. ألا يستطيع الله جل وعلا أن ينقل نبيه عليه الصلاة والسلام بنقلة واحدة إلى حيث يشاء؟ بلى. لماذا إذن البراق؟ ولماذا الركوب والطيران؟ قلنا إن رحلة الإسراء يراد بها تمتيع النبي عليه الصلاة والسلام وإطلاعه على بعض آيات الله. فكلما كثرت العجائب وكلما كثرت الأمور الفائقة للتصور والعقل كان ذلك أبلغ، وكان ذلك أدعى إلى تحقيق الهدف. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. لم يقل ليزور المسجد الأقصى، ليست الغاية زيارة المسجد الأقصى بالتحديد، إنما الغاية لنريه من آياتنا. فكلما رأى من آيات أكثر كان ذلك أقرب إلى تحقيق الغاية. إذن ركب البراق سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام، وركب معه جبريل عليه السلام. وعلى طريق رحلة الإسراء مر النبي عليه الصلاة والسلام بمواقف متعددة، من ضمنها أنه يروى، والرواية صحيحة، أنه تعرض إلى حادثة شق الصدر مرة أخرى. قد كان تعرض لحادثة شق الصدر مرة
عندما كان طفلا رضيعا في ديار بني سعد بن بكر، وأخرج من قلبه حظ الشيطان، وفي ليلة الإسراء شق صدره أيضا وطهر قلبه من كل حظوظ شيطانية ونفسانية، ليكون ذلك إعدادا له لمرحلة جديدة ستكون من بعد الهجرة، مرحلة انطلاق سينطلق فيها هذا الإسلام ليكون دينا عالميا، لا دين العرب ولا دين قريش. ويروى أنه عليه الصلاة والسلام أثناء تلك الرحلة في رحلة الإسراء عرض عليه أن يشرب من الخمر أو يشرب من اللبن أو يشرب من الماء، فاختار اللبن، فقيل له اخترت الفطرة، فكان دينه عليه الصلاة والسلام دين الفطرة الذي يقبله الإنسان دون تعقيدات فلسفية ودون إنكار قلبي، بل إن الإنسان يميل إليه بقلبه وبعقله وبكل جوارحه لأنه دين الفطرة. تقول بعض الروايات إن البراق أثناء رحلته نزل في موضع ما، قال سيدنا جبريل عليه السلام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم انزل فصلي، فنزل النبي عليه الصلاة والسلام فصلى. ما ذاك المكان؟ قال المدينة المنورة طيبة. فلما صعد عليه الصلاة والسلام قال له جبريل هذه طيبة مهاجرك، استعد ستهاجر إلى هنا بعد زمان قصير. ثم انطلق البراق ثم نزل في موضع، فقال سيدنا جبريل عليه السلام انزل فصلي، فنزل فصلى. قال هنا قبر أخيك موسى في صحراء سيناء. وفي الحديث الصحيح يقول النبي عليه الصلاة والسلام مررت ليلة أسري بي بقبر أخي موسى فرأيته قائما في قبره يصلي، ولو كنت ثم لأريتكم قبره عند الكثيب الأحمر على يمين الطريق. قبر سيدنا موسى عليه السلام غير معروف غير مشهور، المعلوم أنه توفي في صحراء سيناء ودفن هناك، وذلك في آخر سنوات فيه 40 توفي ولم يدخل فلسطين، ومن بعده تولى قيادة بني إسرائيل يوشع بن نون قاد بني إسرائيل إلى فلسطين. هذا القبر غير مشهور المكان، ورسول الله عليه الصلاة والسلام رآه، ولأنه غير مشهور قال أستطيع أن أريكم هذا القبر وأحدد لكم موضعه، ولو كنت ثم لأريتكم قبره عند الكثيب الأحمر على يمين الطريق. ثم ركب عليه الصلاة والسلام البراق. تقول الرواية إن البراق نزل مرة أخرى في موضع ما، هذا الموضع بيت لحم. فقال جبريل عليه السلام سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه انزل فصلي، فنزل فصلى. قال له سيدنا جبريل هنا مهد أخيك عيسى. محطات فيها دروس مهمة. فقد أراد الله جل وعلا أن يبين لسيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام أنه حلقة في سلسلة مقدسة ذهبية، حلقاتها الأخرى هم الأنبياء السابقون، وهو الحلقة العظمى والحلقة الختامية النهائية، كما بين عليه الصلاة والسلام ذلك الأمر في قوله مثلي ومثل الأنبياء قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وجمله غير موضع لبنة فيه، فجعل الناس يطوفون بهذا البيت ويقولون ما أحسن هذا البيت لولا هذه اللبنة، أنا هذه اللبنة وأنا خاتم الأنبياء والمرسلين. تعمقت هذه الحقيقة في رحلة الإسراء، حيث رأى عليه الصلاة والسلام مكانته عند الأنبياء، وعرف أنه يتابع رحلة بدأها كثيرون، بدأها سيدنا آدم واستمر بها كثيرون من بعده. وفي هذا يقول الله تعالى قل ما كنت بدعا من الرسل إنني لم آتكم بشيء مبتدع، شيء مستهجن لم يكن معهودا من قبل، إنما آتيكم بشيء يعرفه الأمم السابقة وسمعوه من الأنبياء السالفين عليهم السلام الله. وتعمقت هذه الحقيقة عند وصول البراق إلى بيت المقدس. وبيت المقدس مدينة قديمة قدم التاريخ،
بناها العرب الكنعانيون من زمان بعيد، وأعاد بناءها كل الأرض التي سكنت في هذا المكان. سميت في التاريخ يبوس أيام الكنعانيين، وسميت أوروسالم. قيل إن أوروسالم نسبة إلى الملك سالم الكنعاني، اسمها مدينة سالم، وقيل إن أوروسالم معناها مدينة السلام. سماها الرومان إيلياء، سماها العبرانيون اليهود أورشليم، وذلك تحريف لأوروسالم، لأن العبرانيين لا ينطقون بالسين بل يحرفونها إلى شيء. وسماها المسلمون القدس، وسموها بيت المقدس، وسموها زهرة المدائن، وتعددت أسماؤها في التراث الإسلامي. آخر اسم نعرفه قبل الإسلام هو إيلياء، هكذا كان اسمها عندما دخلها المسلمون فاتحين وخلصوها من سيطرة الرومان المحتلين الغاصبين. ورد اسم إيلياء في كتاب العهد الذي كتبه سيدنا عمر رضي الله عنه لأهل بيت المقدس، وسمي بالعهدة العمرية. ذكرت كلمة إيلياء اسما لبيت المقدس. هذه المدينة المباركة لها عند المسلمين قداسة عظيمة، فهم يعتقدون جازمين أنها ثالث المدن المقدسة على وجه الأرض، وفيها ثالث المساجد المقدسة على وجه الأرض. صلوا إليها قبل أن يصلوا إلى مكة المكرمة، استقبلوا مسجدها الأقصى قبل أن يستقبلوا المسجد الحرام، ويعتقدون أنها المدينة الثانية بناء على وجه الأرض. المسجد الثاني بناء على وجه الأرض هو مسجدها. سئل النبي عليه الصلاة والسلام: أي مسجد وضع في الأرض أول؟ فقال: المسجد الحرام. قيل: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قيل: كم كان بينهما؟ قال: 40 عاما. هذه المدينة المقدسة كما قلت فيها المسجد الأقصى الذي هو ثاني المساجد بناء وثالث المساجد قداسة. يقول صلى الله عليه وسلم فيه: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام، مسجدي هذا، والمسجد الأقصى. صلى إليها المسلمون منذ أن فرضت الصلاة ليلة الإسراء والمعراج إلى الهجرة، ثم من بعد الهجرة استمروا يصلون إليها إلى مسجدها 17 شهرا، حيث حولت القبلة بعد ذلك إلى المسجد الحرام في قوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. عندما كانت ليلة الإسراء والمعراج كانت مدينة القدس إيلياء تحت سيطرة الرومان المحتلين، والرومان احتلوا بلادا كثيرة خارج حدود مملكتهم، والفرس فعلوا ذلك. وفي بلاد العرب كان نصيب الرومان بلاد الشام، وكان نصيب الفرس العراق. ولم يستطع الفرس ولا الروم أن يتجاوزوا حدود بلاد الشام والعراق، لأن جزيرة العرب كانت حصينة محاطة بحصون لا يستطيع الغزاة اختراقها. حصون ولكنها ليست من صنع البشر، إنها حصون طبيعية، رمال وصحارى لا يستطيع أولئك القوم أن يتجاوزوها، ولا يستطيع اختراقها إلا العرب أنفسهم بما أوتوا من ملكات وبما تعودوا عليه من أسفار طويلة عبر هذه الصحارى. لهذا توقف الفرس عند حدود العراق، وتوقف الروم عند حدود بلاد الشام، فكانت بلاد الشام كلها محتلة من قبل الرومان. فلنا أن نفهم الفتح الإسلامي لهذه البلاد تحريرا لها من سيطرة الرومان المعتدين الغاصبين. فأوروبا إذن مشهورة على مر التاريخ بظلمها وغزوها واغتصابها لحقوق الغير، ومعروف هذا على مر القرون وعلى مر آلاف السنين. بيت المقدس مدينة عريقة إذن،
ترجع إلى ألوف السنين السابقة. وأما المسجد الأقصى الذي أشارت إليه الآية فإنه على حسب ما نعلم يرجع إلى زمان سيدنا يعقوب عليه السلام. قد يكون بني قبل ذلك، ولكن المعلوم عندنا أنه بني في زمان يعقوب عليه السلام، كما أن المعلوم في الأحاديث الصحيحة والآيات القرآنية الصريحة عندنا أن المسجد الحرام بني على يد إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام. فإن رويت روايات تفيد أن المسجد الحرام بناه آدم أو بنته الملائكة فهذه الروايات غير صحيحة، فنتوقف عند الصحيح الثابت. تقول الرواية إن سيدنا يعقوب عليه السلام عندما كان مسافرا من فلسطين إلى العراق ليشتغل عند خاله ويتزوج بنت خاله، نام عند صخرة ورأى مناما جميلا فاستيقظ سعيدا ونذر لله أنه إن رجع سالما إلى فلسطين، وكانت تسمى آنذاك أرض كنعان لأن الكنعانيين يسكنونها من قبل سيدنا إبراهيم ومن قبل أن يأتيها إبراهيم وزوجته ومن قبل أن يولد فيها إسحاق ويعقوب وسائر بني إسرائيل. كان الكنعانيون سكان الأرض وقد استقبلوا إبراهيم عليه السلام وضيفوه في بلادهم. نذر يعقوب أنه إن عاد إلى هذه الأرض ليبنين لله مسجدا، وسافر يعقوب ووفق في العراق وتزوج بنتي خاله وأنجب منهما بنين كثيرين، ثم رجع إلى أرض كنعان ووفى نذره وبنى المسجد الذي دعي فيما بعد المسجد الأقصى. فالمسجد الأقصى إذن لا يقصد به المسجد الذي بناه المسلمون بعد الفتح، فالآية الكريمة نزلت قبل فتح بيت المقدس وقبل بناء مساجد للمسلمين هناك، ولكن كلمة المسجد تشير إلى كل بيت للعبادة يعبد الله تعالى فيه. فالمسجد هو بيت العبادة إن كان في شريعة موسى أو في شريعة عيسى أو في شريعة إبراهيم عليه السلام. المسجد مسجد. فالمسجد الأقصى إذن المعلوم عندنا أن أول من بناه سيدنا يعقوب عليه السلام. وهل لهذا علاقة بهيكل سليمان الذي يتكلم عنه اليهود؟ يقولون إن سليمان بنى هيكلا في هذا المكان، في مكان المسجد الأقصى بالتحديد، وأن هيرودس عندما غزا هذه الأرض هدم هذا الهيكل. لا عفوا، أن بختنصر هدم هذا الهيكل وجاء هيرودس فأعاد بناءه، فجاء تيتوس وهدمه مرة ثانية، وهم يحلمون أن يعيدوا بناء الهيكل الثالث بعد أن يهدموا المسجد الأقصى. هذه الأسطورة اليهودية ليس لها أساس من الصحة، لا من حيث التاريخ ولا من حيث الواقع. أما تاريخيا فلا ثبوت أبدا لوجود هيكل في مكان المسجد الأقصى، بل إن مؤرخين يهودا يسكنون في الكيان الصهيوني ذاته صرحوا بوضوح أنه لا يوجد أي إثبات على أن سليمان قد بنى هيكلا في القدس، لا في موضع المسجد الأقصى ولا في موضع آخر. وأما من حيث الواقع فإن التنقيبات الأثرية لم تكتشف أي أثر لوجود هيكل في هذا المكان تحت المسجد الأقصى، مع أن اليهود بذلوا جهودا كبيرة لاكتشاف أثر أي أثر فلم يجدوا. ولا يعقل أنه في هذه الفترة القصيرة ببضعة آلاف من السنين لا يبقى أي حجر ولا أي نقش يشير إلى وجود الهيكل في هذا المكان. أما في زمان النبي عليه الصلاة والسلام فإن الموجود في موضع المسجد الأقصى الحالي هو مكان للعبادة مهجور، وهذا ما رآه المسلمون عندما دخلوا بيت المقدس. اليهود كانوا يتخذون هنا مكانا للعبادة، ولكن الدولة الرومانية كانت دولة نصرانية تحارب اليهود، لذلك كان هذا المكان مكانا لعبادة اليهود ثم تحول إلى مكان لعبادة النصارى، ولكنه في زمان الفتح الإسلامي كان مهجورا
ليس ذا أهمية كبيرة. تقول رواية تكلمت عن جانب معين حدث في ليلة الإسراء: إن المسجد الأقصى الحرم القدسي كان محاطا بأسوار وأبواب، كانت الأبواب ثقيلة تغلق في الليل وتفتح في النهار، كان إغلاقها وفتحها يحتاجان إلى تعاون رجال أشداء من الجنود والخدم. في تلك الليلة دخل النبي عليه الصلاة والسلام المسجد الأقصى من الباب، ألقي الباب مفتوحا وصلى هناك. وفي النهار التالي فوجئ سدنة المسجد الأقصى بالباب مفتوحا، مع أنه يحتاج إلى رجال أشداء ليفتحوه. مر الزمان ومضت سنوات، أكثر من 6 سنوات 7 سنوات، وجاء إلى قيصر ملك الروم كتاب من رسول الله عليه الصلاة والسلام يدعو فيه إلى الإسلام، وذلك من بعد السنة 6 للهجرة، من بعد صلح الحديبية. واستدعى قيصر بعض العرب الذين كانوا في تجارة إلى الشام، وعلى رأسهم أبو سفيان، وجعل يسأل أبا سفيان عن أخبار هذا النبي صاحب الرسالة صلوات الله وسلامه عليه. فصار يسأله وأبو سفيان يجيبه. وهذه القصة مشهورة في أحاديث صحيحة، ولكن هذه الرواية تشير إلى جانب آخر من الحوار بين أبي سفيان وهرقل. كان أبو سفيان يجيب بصدق عن كل أسئلة هرقل، خوفا من أن يتهم بالكذب من قبل قومه، لا يريد أن تمسك عليه كذبة واحدة، ولكنه كان يحاول أن يأتي بأمور تزهد هرقل في سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وتقنعه بأنه كاذب. فتذكر قصة الإسراء التي كان سمعها من رسول الله عليه الصلاة والسلام من أكثر من 7 سنين. قال له: يا جلالة الملك، إنه يدعي أمرا عجيبا. بعد أن أجاب عن أسئلته قال: ما يدعي؟ قال: إنه يدعي أنه أتي به إلى هذه البلدة، إلى بيت المقدس، ورجع إلى مكة في ليلة واحدة. فاستغرب هرقل، قال: أو يدعي ذلك؟ في ليلة واحدة جاء إلى بلدنا ورجع؟ قال: نعم إنه يدعي ذلك. وكان قرب هرقل راهب من رهبان النصارى واقفا يسمع. قال: أنت متأكد من هذا؟ قال: نعم. قال: ما تاريخ هذا الادعاء؟ في أي سنة ادعى هذا الادعاء؟ تذكر. قال له: في السنة الفلانية قبل 7 سنوات في توقيت كذا. قال: أنت متأكد من ذلك؟ قال: نعم. فالتفت الراهب إلى هرقل وقال له: يا جلالة الملك، تلك السنة التي فتح فيها باب المسجد الأقصى في بيت المقدس، وما عرفنا من فتحه ومن الذي استطاع أن يفتحه ويدخل من خلال الباب، مع أنه يحتاج إلى رجال أشداء لفتحه. ذاك برهان عظيم على صدقه صلى الله عليه وسلم. سمع هذه القصة وتأكد بشكل قاطع أن هذا نبي مرسل، وأنه حقا جاء إلى هذا المكان، ودخل دون استئذان أحد، وفتح الباب دون مساعدة أحد، ودخل وصلى داخل المسجد الأقصى بإذن من الله سبحانه وتعالى. إذن كان للمسجد الأقصى مكانة عند كل أصحاب الشرائع، ويكاد يكون بيت المقدس المدينة الوحيدة التي تتفق كل الأمم التي تتبع شرائع سماوية على قداستها. نحن نقدس مكة ونقدس المدينة، ولكن بالنسبة لليهود والنصارى المكة والمدينة مدينتان عاديتان. النصارى يقدسون بيت لحم، بالنسبة لنا بيت لحم مدينة مباركة من أرض فلسطين، الأرض المباركة، ولكن ليس لها خصوصية في نظرنا. اليهود يقدسون بابل في العراق، يقدسون سيناء وجبل الطور، وهذه بالنسبة لنا أماكن طيبة مباركة شهدت بعض الأحداث التاريخية الرسالية النبوية، ولكن ليس لها خصوصية شرعية. أما القدس فإن لها خصوصية وقداسة عند كل الشرائع،
وعند كل الأمم التي تتبع شرائع سماوية. دخل النبي عليه الصلاة والسلام بيت المقدس دون استئذان سلطات الرومان، وذلك دلالة على أن بيت المقدس للمسلمين، وأنهم يوما ما سيدخلونه دون استئذان جيش ودون أخذ تأشيرة دخول. وتحققت نبوءة النبي عليه الصلاة والسلام، وتحقق هذا الرمز عندما دخل سيدنا عمر رضي الله عنه ومعه جيوش الفتح الإسلامي بيت المقدس في العام 16 للهجرة بعد حادثة الإسراء والمعراج ب17 عاما فقط. تحقق هذا الرمز العظيم، دخول المسلمين لبيت المقدس، وبقي بيت المقدس أرض إسلام وأرض خلافة إلى أن جاءه الفرنجة الغاصبون سكان أوروبا التي يعجب بها صغار العقول، التي يعجب بسكانها من لا اعتزاز عنده بحضارته وبدينه وتاريخه، فينظرون إلى الأوروبيين على أنهم معلمو الحضارة وعلى أنهم رواد التقدم، وينسون أن هؤلاء هم أعظم المجرمين على مر التاريخ، وأنهم علموا الإنسانية كلها كيف يكون الإجرام، وليس في تاريخهم كله على الإطلاق زمان مشرف بمعنى الكلمة. حتى في زمان النهضة كانوا سارقين، سرقوا حضارتنا ونسبوها إلى أنفسهم. حتى في زمان الديمقراطية اليوم هم كذابون، يدعون الديمقراطية والحرية وهم يفتكون بشعوب الأرض ويذيقونها ألوان العذاب. ليس في كل التاريخ الأوروبي حقبة زمانية مشرفة. منذ أن وجدوا في هذه الأرض قبائل متخلفة متناثرة هنا وهناك، قبائل الجرمان وقبائل الغال وقبائل الفايكنج وقبائل الأنجلز وغير ذلك، إلى هذا العصر الحديث الذي صاروا فيه أصحاب إجرام منظم، يقودون الإجرام العالمي، الإجرام الدولي ضد الحضارة الإنسانية جمعاء. ومع ذلك يتكلمون عن تلوث البيئة ويتكلمون عن حقوق الحيوان، ليوطوا على جرائمهم العظيمة. يرون قطة أو كلبا يتألم فيبكون تسيل دموعهم، وهم يرون في شاشات التلفاز شعوبا تبات فيصفقون ويفرحون ويؤيدون حكامهم في ذلك. من هنا عليك أن تعرف حقيقة هذا الشعب. دخل الفرنجة مرة أخرى أرضنا واحتلوها، ووضعوا الصليب على قبة المسجد الأقصى، وجعلوا المسجد الأقصى طبلا للخيول. قسما من المسجد قبة الصخرة جعلوه طبلا للخيول، جعلوا قسما من المسجد الأقصى مكانا لتناول الخمور للجنود، وأقساما أخرى جعلوها لأشياء أخرى لعباداتهم ولأمورهم، إلى أن جاء السلطان الناصر صلاح الدين الأيوبي رحمه الله ورضي عنه، فأعاد المسجد الأقصى إلى سابق عهده، وأعاد بيت المقدس مدينة إسلامية لها ما لها في قلوب المسلمين. المسجد الأقصى الذي نراه اليوم بناه الوليد بن عبد الملك، ويقال بناه عبد الملك بن مروان، وأتمه الوليد بن عبد الملك. ثم توالت الحكومات الإسلامية التي كانت تسعى إلى التجديد والاعتناء بهذا المكان. حرم المسجد الأقصى اليوم مساحته كبيرة جدا، تبلغ مساحته 140 دنما، 140 ألف متر مربع. في ضمن هذا الحرم الواسع الحرم القدسي هناك مساجد كثيرة، أهمها المسجد الأقصى الذي يقع في الجهة الجنوبية من الحرم، والذي قلما ترون صورته لأن السلطات اليهودية منعت تصويره. أما الذي يصور فهو هذا المسجد المثمن الذي يقع في وسط الحرم القدسي، وهو مسجد قبة الصخرة. إذن عندما نقول المسجد الأقصى هذه الكلمة قد تطلق مجازا على الحرم القدسي الكامل،
الذي فيه مساحات فارغة كثيرة ومبان عديدة. وقد تطلق على المسجد الأقصى الذي هو مسجد بعينه وهو موجود في جنوبي الحرم القدسي. أما الذي يصور فليس المسجد الأقصى ذاته، إنما هو مسجد القبة الصغرى. وهناك مسجد البراق، وهناك مسجد عمر بن الخطاب، وهناك المصلى المرواني، وهناك سبيل قايتباي، وعدد من السبل، وعدد من الدكك التي كانت تعطى عليها مجالس العلم. وقد كان المسجد الأقصى في وقت أوجه تنعقد فيه في وقت واحد 100 حلقة علمية، 100 مجلس علم في وقت واحد. جامعة لا يوجد مثيل لها في العالم، 100 محاضرة في موضوعات مختلفة في علوم الدين والدنيا في مكان واحد، في مسجد واحد. بقي المسجد الأقصى مسجدا إسلاميا، وبيت المقدس مدينة إسلامية إلى عهد العثمانيين الذين عنوا كثيرا بهذا المكان، عنوا كثيرا بالقدس، وجعلوا حاكم القدس مرتبطا مباشرة مع السلطان العثماني. وهذا أمر يندر أن يوجد ويتيسر لبقية حكام الولايات والسناجق، وذلك قداسة القدس في عيونهم، وخشوا من هجرة اليهود إليها. هم الذين بنوا هذا الجدار الذي نراه حول الحرم القدسي خوفا من اقتحام اليهود للحرم القدسي، وبنوا حائط البراق ورفعوا مستواه، وهو الحائط الذي يسميه اليهود حائط المبكى، ومنعوا هجرة اليهود إلى القدس إلى أن كان زمان السلطان عبد الحميد رحمه الله، حيث جاء إليه يوما واحد من أعوانه الخونة، ومعه رجل يهودي يدعى قرصو. وكان قرصو يمثل الحركة اليهودية آنذاك التي تسعى إلى هجرة اليهود إلى فلسطين وتجميع شملهم. وعرض قرصو على السلطان عبد الحميد رشوة قدرها 5 ملايين ليرة ذهبية مقابل أن يوقع فقط على قرار يسمح لليهود بالهجرة إلى فلسطين. فغضب السلطان عبد الحميد والتفت إلى وزيره وقال: ألا تعرف لماذا جاء هذا الخنزير؟ أتيت معه لتساعده، ألا تعرف لماذا جاء هذا الخنزير؟ ثم التفت إلى ذاك اليهودي وقال له: إن هذه الأرض ليست ملكي حتى أبيعها. إن أجدادي بذلوا الدماء في سبيل الدخول إلى هذه الأرض، ولن أدنس تاريخ آبائي وأجدادي بأن أبيعكم إياها. قد تستطيعون دخول هذه الأرض دون أن تدفعوا هذه الأموال الطائلة، ولكن هذا لن يكون في زماني، ولست مستعدا لتدنيس تاريخي بأن أبيع شبرا واحدا من هذه الأرض. وطرده شر طرده. فخرج اليهودي من عنده وهو يتوعد. أرسل السلطان عبد الحميد رسالة إلى الشيخ أبي الهدى الصيادي دفين مدينة حلب، والذي كان آنذاك نقيب الأشراف في السلطنة العثمانية، يقول له فيها بعد التحيات والاحترامات، وقد اتخذه شيخا له، يقول له: إني مواظب على قراءة الأوراد التي أعطيتني إياها، سائر على الطريقة التي علمتني، وإني أردت أن أعلمك بما حدث معي. وأخبره بتفاصيل الأحداث التي مرت معه. قال له: وإني أعلم أنني الآن سأعزل من السلطنة، لأن الاتحاديين اليهود ومن صف وراءهم يسيطرون على الدولة. السلطان عبد الحميد آنذاك ضعيف لا يستطيع أن يقضي على هؤلاء الأشراف الصهاينة، لذلك توقع أن يعزل من السلطنة لأنه صار حجر عثرة أمام المخطط اليهودي. قال: إني أتوقع أن أعزل من السلطنة الآن، وأنا راض بذلك، ولكني أردت أن أعلمك بما حدث معي لتشهد لي عند الله بذلك، لتشهد لي عند الله بأنني ما بعت شبرا واحدا من أرض المسلم. وفعلا عزل من السلطنة ونفي إلى سالونيك ليقضي هناك بقية حياته وليكتب مذكراته التي
هي شهادة للتاريخ. قد نشرت مذكراته باللغة العربية التي أوضح فيها حقائق كثيرة طمسها الاتحاديون، طمسها الملعون المغضوب عليه مصطفى كمال الملقب أتاتورك لعنه الله وأخزاه وجعل جهنم مأواه. طمس كثيرا من الحقائق البراقة للسلطان عبد الحميد وللسلطنة العثمانية في زمانه، ليجعل السلطان عبد الحميد ذاك الإنسان الموتور المستبد الظالم الذي لا يحسب حسابا إلا لشهوته وهواه. المهم بوفاة السلطان، بعزل السلطان عبد الحميد، صار الطريق ممهدا لإخراج القدس من السلطنة الإسلامية. صارت الحرب العالمية الأولى وقسمت الدولة العثمانية الإسلامية أجزاء. أما تركيا فقد كوفئت بالاستقلال المباشر، فلم تحتلها أي دولة أوروبية، وذلك لأن مصطفى كمال كان عبدا مطيعا لأسياده، لذلك كافأوه بأن جعلوه رئيسا لتركيا ولم يحتلها أحد. أما بقية أشلاء الدولة الإسلامية فقد تقاسمتها تلك الكلاب الأوروبية المسعورة. ففرنسا كان لها نصيب، وإيطاليا كان لها نصيب، وإسبانيا كان لها نصيب، وأوروبا وإنجلترا كان لها نصيب. قد كانت فلسطين من نصيب إنجلترا، لأن إنجلترا قد أعطت اليهود وعدا بأن تعطيهم القدس وفلسطين كلها، لذلك كوفئت إنجلترا من قبل الصهيونية العالمية فأعطيت فلسطين مؤقتا، وبقيت إنجلترا خلال مدة احتلالها لفلسطين ما يقرب من 30 عاما تعمل بكل جهدها لتقوية شوكة اليهود ليصيروا قادرين على إقامة دولتهم في الوقت المناسب. ففتحوا أبواب الهجرة، وجاء اليهود يتدفقون بأعداد ضخمة، وشكل اليهود عصابات مسلحة يسطون بها على أملاك المسلمين، على دورهم وأراضيهم، ويهجرونهم من بلادهم، والحكم الإنجليزي يدعمهم ولا يسمع إلى لشكوى المسلمين سكان الأرض والنصارى سكان الأرض، إلى أن حان الوقت الموعود. صارت الحرب العالمية الثانية، ومن بعد الحرب العالمية الثانية رسمت خريطة العالم الإسلامي بشكل جديد. ففي اليوم 15 من شهر أيار من عام 1948 خرجت جيوش الاحتلال الإنجليزي من فلسطين ليعلن اليهود في فلسطين إقامة دولة إسرائيل، أول دولة تعترف بدولة إسرائيل، الدولة التي كانت تقاوم الإمبريالية والصهيونية والرجعية، الاتحاد السوفيتي، الدولة الأولى في العالم التي اعترفت بدولة إسرائيل. فكانت في ظاهرها تقارع الصهيونية، وفي باطنها هي الداعم الأكبر للصهيونية ولليهود ضد الإسلام والمسلمين والنصرانية والنصارى، ضد كل الشرائع السماوية. ثم اعترفت بها أمريكا واعترفت بها إنجلترا، وصارت أمرا واقعا ولا تزال في توسع وفي اعتداء مستمر إلى يومنا هذا. وما نراه اليوم من انسحاب من غزة إنما هو تمثيلية يراد بها التخلص من بعض الأعباء التي يتحملها المستوطنون، ويراد بها أن يحيطوا الفلسطينيين بسور من المستوطنات من المستعمرات اليهودية من كل الأطراف. وفوق ذلك كسبوا كسبا إعلاميا عالميا كبيرا، فوسائل الإعلام العالمية التي يسيطر عليها اليهود في الغالب أكثر من 80% يسيطر عليها اليهود، صارت تمجد هذا التسامح وهذه الرحمة اليهودية، حيث تركوا الأرض وانصرفوا ودموع التماسيح تنهمر من عيونهم. قالوا ما أجمل هذا الفعل في خدمة السلام، ويصدقون هذا الوهم الذي اسمه انسحاب، وهو في الحقيقة مسألة تكتيكية. فالذين عقيدتهم قائمة على ترابك يا إسرائيل من الفرات إلى النيل لا يمكن أن يتنازلوا عن شيء إلا ويطمعون في أكبر منه، وهم يتنازلون عن الفتات ليسيطروا على المائدة كلها قريبا. يكفي أن علمهم مبني على هذه القاعدة،
عالم الكيان الصهيوني نجمة سداسية، يدعون أنها نجمة داود، وهي في الحقيقة نجمة عربية، هذه ليست نجمة يهودية، ولكن يدعون أنها نجمة داود، حتى إذا رأوا في آثارنا هذه النجمة قالوا أجدادنا كانوا هنا. قل هذه نجمة عربية أصيلة نجدها في أحياء حلب وفي أحياء دمشق وفي أحياء الدار البيضاء وفي أحياء القاهرة، نجدها في نقوش الجدران، نجدها على المباني القديمة الشاهقة. أقرب مثال ها هنا ساعة باب الفرج على شرفتها، هذه النجمة منقوشة من كل الأطراف. ساعة باب الفرج بنيت في زمان السلطان عبد الحميد عام 1316 للهجرة. أينما نظرت تجد هذه النجمة، فهي ليست نجمة داود، نجمة سداسية فوقها خط أزرق وتحتها خط أزرق، علم بسيط ولكنه يعبر عن عقيدة خبيثة. هذه النجمة كناية عن مملكة إسرائيل، وهذان الخطان الأزرقان بالتحديد هما نهر الفرات ونهر النيل. تراد فيها إسرائيل من الفرات إلى النيل، عبارة منقوشة على باب الكنيسة الإسرائيلية. فهم لا يمكن أن يتنازلوا عن القليل إلا ويحلمون بالكثير. فالقدس إذن تحتاج الآن تنتظر من يحقق نبوءة النبي عليه الصلاة والسلام مرة ثالثة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قد دخل إلى القدس دون استئذان أحد، دون استئذان الرومان، لأن الرومان ليسوا أصحاب الأرض، ليبين لنا أن المسلمين سيدخلونها يوما ما دون استئذان أحد، سيدخلونها فاتحين لا مسالمين. دخلوها أيام عمر ودخلوها أيام صلاح الدين، وسيدخلونها إن شاء الله ثالثة أعزاء كرماء، والله جل وعلا معهم والله يؤيدهم. هذا سيحدث، ولكن يحدث في زماننا أم بعد زماننا؟ إن حدث في زماننا وعلى أيدينا فنحن السعداء، وإن حدث في غير زماننا فالإسلام سعيد على كل الأحوال، منتصر في كل زمان، ولكن نحن الذين خسرنا إذا لم يكن نصرة هذا الإسلام على أيدينا. دخل النبي عليه الصلاة والسلام المسجد الأقصى وصلى هناك إماما بأرواح الأنبياء. أي أنبياء؟ الله أعلم، ولكننا نأخذ بهذه الرواية دون أن نخوض في تفاصيلها. تقول بعض الروايات التي يتغنى بها بعض الخطباء بعد أن صلوا قام سيدنا موسى فتكلم، وقام سيدنا عيسى فتكلم، وقام سيدنا إبراهيم فتكلم، وتكلم النبي عليه الصلاة والسلام، ويتكلمون عن مهرجان خطابي فيه الكثير من الأمور التي يذكرها كل نبي من الأنبياء عن نفسه وينسب الفضل إليه، وكل هذه الروايات ليس لها أصل، رواية غير صحيحة من أساسها. رواية الخطابة، مهرجان الخطاب الذي شاءه الأنبياء في بيت المقدس في مسجد الأقصى، رواية غير صحيحة. ربط النبي عليه الصلاة والسلام البراق عند حائط البراق. هذا الحائط سمي حائط البراق نسبة إلى البراق. اليهود يسمونه حائط المكة، ويأتون إلى هذا الحائط ليبكوا عنده، ويدسوا أوراقا ورسائل في هذا الحائط تعبر عن حقدهم ونقمتهم على المسلمين، وتعبر عن حلمهم ببناء الهيكل في هذا المكان. وهذا الهيكل هو نواة التفكير اليهودي في هذا الوقت. يقول كبير حاخامتهم في القدس: لا وجود لإسرائيل بدون القدس، ولا وجود للقدس بدون الهيكل. فإسرائيل كلها مبنية على أساس الهيكل. وإني رأيت صورا لدار للحياكة يشتغل فيها موظفون حائكون، وظيفته فقط أن يحيكوا ملابس لرهبان الهيكل الذين سيصيرون فيه رهبانا بعد أن يبنى. الحلم يحاولون تحويله إلى حقيقة بشكل واقعي عملي. هم أصحاب باطل ولكنهم عمليون واقعيون في شغلهم. أما نحن فإحنا أصحاب حق ولكننا أصحاب أحلام، لا نسعى إلى تحويل أحلامنا إلى واقع، بل نتكلم كثيرا ولا نفعل أبدا. هم يتكلمون قليلا ويفعلون كثيرا، لذلك يستطيعون أن يحولوا الباطل إلى واقع. يبقى الباطل باطلا عند الله وعند أصحاب الحق، يبقى الباطل باطلا، ولكنه يصير واقعا. ربما يصير واقعا بالجهد والإصرار، يصير واقعا.
الحلم يصير واقعا بغض النظر عن حقيته. نحن أصحاب حق، ولكننا لا نسعى إلى تحويل حقنا إلى واقع، بل يبقى حقنا حلما في الأذهان تتناقله الأجيال، وجيلا إثر جيل يزوي أكثر ويضمحل. فجيلنا اللاحق الآن الذي يعيش في هذا الوقت يكاد لا يحلم أصلا بفلسطين ولا يحلم بعزة الإسلام، حتى الحلم يضمحل، فما بالك بالواقع الذي لا وجود له. بنوا على جبل الزيتون قرب فلسطين قرب القدس مثالا للهيكل، هيكل سليمان المزعوم بشكل كامل ولكنه مصغر. يذهبون إلى ذاك المكان وينظرون إليه ويتأملون ويحلمون أن يتحول إلى هيكل حقيقي كبير في موضع المسجد الأقصى. من ضمن اتفاقيات السلام أن يتقاسم اليهود والفلسطينيون المسجد الأقصى، فيصير الأعلى للعرب الفلسطينيين والأسفل لليهود. هذا من بعض عروضهم، والحكومة الفلسطينية قد ترضى يوما ما بهذا العرض. طيب ماذا يصنعون بما تحت الأرض؟ بما تحت الأرض يحفرون وينبشون كما يشاءون إلى أن تتداعى أساسات المسجد الأقصى فينهدم. ومتى انهدم يستطيع اليهود أن يفعلوا ما يشاءون في هذا المكان الخرب. ولعل الأمة الإسلامية التي تعيش الآن إذا رأت الكعبة تنخرب قد لا يهتز لها شعور، كيف إذا رأت المسجد الأقصى ينخرب؟ نحن نحتاج إلى إعادة تفعيل شعورنا وإعادة إحياء عواطفنا والتخلص من الأنانية القاتلة التي نعيش فيها. كل واحد منا يفكر كيف يتمتع، كيف يعيش مسرورا، كيف يعيش مرتاحا، ولا يفكر بهموم الأمة، ولا يفكر في الناس من حوله، ولا يفكر بالمقدسات. وذلك أمر نحاسب عليه عندما نلقى ربنا. ربط النبي عليه الصلاة والسلام البراق بحائط البراق وانطلق مع سيدنا جبريل عليه السلام في الرحلة السماوية، رحلة المعراج التي كان فيها من العبر ومن الدروس والفوائد الكثير. نتكلم عن دروسنا القادمة إن شاء الله تعالى، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا، ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشفع وعين لا تدمع وعمل لا يرفع ودعوة لا يستجاب لها. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله